ريكورد، بس للاسف الريكوردينج مش عايز يظهر، مش عايز يتنقل على الواتس، فهشوف طريقه وهبعت لكم تليجرام او حاجه هبقى هنزل لكم فيه، هشوف الطريقه بس وهبعت لكم. انا ان شاء الله هبعت لكم كل الريكوردز، انا سجلت 2 وسيفتهم، وادي ان شاء الله هسيف واحده او 2 كمان. Each gallon of oil weighs approximately 6 pounds. تاني هم 4800 gallons. Each gallon وزنه كام؟ 6 pounds. 6 what? Pounds. طيب أيوة يا مستر. About how many pounds does the oil tank weigh؟ نعم. أنت متخيل إنك بتقول إيه يعني؟ يعني أنت عايز نعمل 4800 بس times 6؟ دي كل مشكلتك يعني؟ والله بس لأن كل باوند كل جالون وهم 4800 جالون. والله كده. بس خد بالك 6 times 8 كام؟ 48. 6 times 4 24 and 4 28 and we have 2 zeros so it's letter J. أيوة سهلة؟ طبعا. حقيرة تيجي في السات والجات؟ طبعا للأسف. تعالوا نشوف مع بعض 43. 43 about geometry. About geometry, we have a triangle, we have an angle 30, another angle 60. يبقى أكيد التالتة يا مستر من غير ذكائك المعتاد أكيد هي 90 يعني مش محتاجة أذكى من بني آدم في الدنيا يعني. أنا لوحدي عرفت إن هي 90. لو أنجل بي هي اللي 60 أوكي، وأنجل A 30. أنجل A 30 يبقى أكيد هنا C من غير تفكير. AB 16 حاضر. المهم what is the area of the triangle ABC؟ What is the area of the triangle ABC؟ الموضوع معتمد على السبيشال تراينجل، وان انا ابقى حافظ ان الهايبوتنيوس 16 معناها ان الاوبوزيت ل 30 اللي هو السايد ده هاف الهايبوتنيوس، احط 8 بسرعه وهنا احط 8 روت 3. هتعامل مع ال 8 وال 8 روت 3 على ان هم البيس والهايت. والتراينجل اريا half times base times height. Area of triangle half times base 8 root 3 times height 8. ال 2 تروح مع ال 8 يبقى 4. 4 times 8 32 وراديكال 3 زي ما هي. Did you understand anything؟ يبقى نمبر 1 هستخدم التراينجل صح، احط الاي صح، واحط البي صح، واحط ال 16 as a hypotenuse، واحط الاوبوزيت to it half 16 8. واكيد هنا ابقى حافظ ان لو الهايبوتنيوس 2s هيبقى الاوبوزيت لل 30 قيمته s، والاوبوزيت لل 60 الفاليو بتاعته نفس الاس بس روت 3. يبقى لو هنا 16 يبقى ده 8 وده 8 روت 3. هو مش عايز كده بس، ده هو عايز الاريا of the triangle which is half base height which is 32 radical 3. It's okay شباب؟ It's okay شباب؟ تركيز شوية تركيز. يلا. Number 45. Number 45, a certain rectangle is 2 times as long as it's wide. يعني يا مستر قصدك ان اللينث دبل الوايد. طيب على فكرة انا ممكن اخلي اللينث 2x والوايد x عشان ابقى بروفيشنال يعني، طالما انا مش عارف الفاليوز يعني. If the length tripled، يا ساتر يا رب يا ساتر، يعني اللينث اصلا كان قيمته 2x، العب بقى على انه 2x tripled يعني multiplied by 3 هيبقى 6x، والوايد دبلد، هو ده الوايد كان x اصلا becomes 2x لو انا ذكي. What is the area of the second triangle is how, so the area of the second is how many times the area of the first؟ سهلة يا مستر. الاريا of second هعمل العب اكني في جريد 7، 6x times 2x 12x squared، وهنا 2x times x كان دبل في الاول يعني 2x squared، الديفرنس بينهم 10x squared. والله مفيش يا مستر القرف ده، انت بتحكي في اي حاجه وخلاص. انت مش قلت 2x squared اهو the area of the second is how many times يا مستر، انا مش عايز difference. يعني 12 قد ايه من 2 how many times يعني 2 times what equals 12. افهم يا مستر. كله اختار letter كام بسرعه. yes
it's 6. يبقى قد ايه منه؟ it's 6 times، لان الاول هيبقى 2. برافو يا سلمى. والتاني هيبقى 12. however بقى x سكوير مش فارقه، لان المهم ال 2 قد ايه من ال 12 قد ايه من ال 2 خلاص 6 times. يبقى نقول تاني، انا في الاول خالص قال ان الريكتانجل اللينث دبل الوايد، خليت اللينث 2x والوايد x، وبالتالي الاريا 2x times x. بكام يا اسلام؟ يا ريت بسرعه، يا ريت بسرعه حد يرد عليا. 2x سكويرد، هاري اب. لو اللينث تريبلد يعني becomes كام؟ هو كان 2x، هيبقى becomes كام؟ 2x times 3 6x. والوايد doubled، هو كان x becomes double x. 6 times 2 12 12x squared. however بقى ده بقى 2 كان 2، ده بقى 12. 2 times كام ب 12. how many times؟ thank you very much. هنعمل واحده كمان لاست من الاكزام ده ونروح لاكزام تاني خالص. انا هنا مصر ان انا اشتغل جيومتري وتريجونومتري اكتر. tangent A x over y. ماشي. الاكس greater than 0 والواي greater than 0 طبعا لان هم lengths اساسا. angle A between 0 and 90 يعني acute angle. what is sine A؟ tangent A x over y، يبقى لازم احط الاكس opposite والواي adjacent. ايوه مستر، بس ساين ايه؟ opposite over hypotenuse اللي مش عندي. ايه احطه زد مثلا؟ لا، احطه بيثاغوريان اللي هو radical x squared plus y squared لو انت ذكي. اما ساين ايه هيبقى x فوق والراديكال في الدينومينيتور. يعني سهله؟ اكيد اكيد سهله جدا يعني. x over radical x squared plus y squared letter h. And please say yes, Mr. or chat. It's easy, Mr. ها مين موافق على radical x squared plus y squared no time ويختار letter J في no time. Yes, Mr. ندى. Yes, Mr. سلمى. Yes, Mr. يارا. Yes, Mr. Who else؟ مشعل، لا قصدي مؤمن، سوري. وتسنيم. فين اسلام؟ انا نفسي اشوف اسلام والله في اليوم الجميل ده. وبعدين يا اسلام انا عايز صوت، وعايزك لما اديك على الواتس حاجه تعملها. انت فين يا اسلام؟ اسلام انت كويس؟ طب قول لي حتى اكتب لي في الشات ان انت عندك مشكله صغيره وانا احلها لك. لو مثلا في ميعاد سفر ولا حاجه وعايز تمشي اجري على طول. تيجي نحل 49 وبعدين نرجع تاني للاكزام. يلا للاكزام التاني اللي انا عايز اعمله يعني. مش عارف اسمها ايه بصراحه، بس اسمها ان شاء الله حاجه كده يعني ايه الشاشه. المهم we'll create a circle graph. ماشي. to show how she spends. نعم. circle graph عرفته اللي هو فيه sectors ده، يعني في كده وكده وكده وكده، عرفته على فكره. طيب ماشي. عشان تعرف show how she spend her time during 24-hour day. يا سلام، طول 24 ساعة تصرف؟ ماشي. The size of the sector represents each activity is proportional to the time spent. ايه ده؟ يعني هي بتقسم وقتها ازاي؟ طيب on the activity among other activities عليشة او ان شاء الله ما اعرفش اسمها ايه plays the piano for 1.5 hours. How many degrees should the central angle represent playing piano؟ لا سهلة يا مستر. بص يا مستر، انت بتتكلم في 24 ساعة. حلو؟ طيب هي أخذت في البيانو just 1 hour and a half اللي هي تمثل measure angle كام؟ سهلة. مين جاي إن هي سهلة؟ مين جاي يقول لي idea؟ يعني 1.5 من أصل 24 hours تعبر عن كام degrees؟ يس من أصل السيركل جراف. مسألتي خلصت. أيوه مسألتي خلصت. لو عايز 22.5. موافق الأول؟ أنت موافق؟ يس. كله موافق. ولو عايز استخدم الكالكوليتر لو يعني شوف مهند
سريع ازاي؟ ممكن اعمل 360 times 1.5 divided 24 hours as a proportion. فتطلع 22.5 degrees. يعني الانجل دي لازم تكون 24.5 degrees. اللي تمثل 1.5 hours out of 24. يبقى ال 1.5 out of 24 تمثل كام degrees out of 360. انتوا فاهمين علي؟ What is the measure of the piano؟ عشان خاطري قول لي لا مش فاهم، قول لي فاهم. Voice، يا ريت voice. Yes, mister, we understood. No, mister, we didn't understand. It's too easy يا سلمى. It's too easy يا يارا. I'm sorry. Yeah. قول يا مهند، عايز تاني؟ بالعكس، انا تحت امرك يا مهند، بس مش فاهمك اصلا. حبيبي قول نفسك في ايه؟ لا بس عشان قطعتك. لا والله انا عايز حد يقاطعني. انا عايز خناقه في الحصه. اوكي؟ اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ قاطعني يا اخوي، قاطعني يا حبيبي، قاطعني وقاطعني يعني، بس قاطعني لكن قاطعني. يا رب تكون فهمت المعنى الاثنين يعني. اوكي. And now we have another exam from 2018 here in this problem. What is the value of x? مستر بلاش هبل يا مستر، يعني مسألة سهلة ما تجيبها لناش. دي 90 و90 180، يبقى أكيد دول مجموعها 180 عشان أنا عارف يا مستر إن the sum of angles, the sum of all interior angles in any polygon is 360. فبدل ما أعمل 90 و90 و50 from 360 لا أنا هعمل أسهل بقى. أنا هعمل 90 و90 180 يبقى دي أكيد 130. No time؟ يا مستر no time عشان ما تقرفناش. بصراحة بلاش المسائل الهبلة بقى. خلاص اتفقنا بعد كده؟ اتفقنا؟ ايوه يا مستر بلاش مسائل هبله. Hurry up. A marketing executive plans to survey 300 potential car buyers. A marketing executive plans to survey 300 potential car buyers. خد بالك من درس الكونكلوجن ودرس السيرفي سهل جدا، بس خليك فوكس على الموضوع ده ازاي. أنا هروح أعمل survey على 200 potential car buyers to determine the car feature customers value most. مين أحلى بقى feature للكار بيحبوها وكده. فسألت 300 which of the following sample groups is most likely. أروح لأي 300 كده. أروح لواحد ما عندوش عربية مثلا بيركب بايك. أروح لواحد ما عندوش عربية بيركب باص. لا لازم أركز أختار إزاي فيها مزاج. اوكي يعني انت تبقى بروفيشنال وانت بتختار. تروح تختار 300 first time car buyers selected randomly ولا تختار 300 potential. في فرق بين البوتنشال، خد بالك ان السيرفي من مش مشكله، والفيرست تايم يعني اللي لسه داخل يشتري يعني غير البوتنشال. طيب البوتنشال هو عنده قبل كده وبيغير وبيعمل وعارف الفيتشرز. المهم 300 potential car buyers selected randomly. The first 300 first time، خد بالك بقى اول 300 اشوفهم قدامي اللي يجوا لي على الفاضي يعني first 300 first time car buyers who enter a certain car dealership ولا اول 300 potential car buyers who enter the certain car dealership. طيب خد بالك ان السؤال فوق الماركتنج بلانز سيرفي 300 potential car buyers to determine which car feature customer most value. انا عايز اعرف اختار السامبل بتاعي ازاي يكون most likely to represent the potential car buyers. اختار مين؟ وانا شايف ان انت عرفت، انا حاسس ان انت عرفت ان ليتر بي ودي هم اللي احسن من وجهة نظرك، يعني احساسي كده ان انت حاسس كده. بس انت اخترت ليتر كام؟ اكتر. يعني تختار ازاي لو انت عايز تعمل السيرفي كده؟ تختار بي ولا دي؟ مش عارف. في مهند ويارا عايزين بي، قالوا اختار 300 potential امور راندوملي ولا تختار من قلب الديلر شيب، يعني من قلب المكان اللي فيه السيارات ديت تحبه اكتر اني، يعني عشان تبقى accurate قوي. دي سلمى مؤمن دي براحتك، عايز تختار بي راندوملي من اي مكان
ولا عايز تختار من potential car buyers who enter a certain car dealership؟ يعني تركز تفوكس على certain car dealership. حد من اللي مختار بي يناقشني وحد من اللي مختار دي يناقشني، بس بسرعه بقى، اختار نفسك انت لوحدك، يلا. من اللي اختاروا بي يناقشني، طيب يقول لي اختارها ليه؟ بسرعه بس. مستر ها بي، ها قول يا مهند. I choose B because if you're going to get a feature it must be in a popular car or يعني لو هتبدأ يعني عربية لازم تاخدها من يعني ناس عارفة حاجات، بس عارفة راندوم، زي مش من قلب أيوة الديلر، راندوم. من قلب المحل يعني، مش من قلب المعرض بتاع السيارات، صح؟ مش شرط. يس راندوملي وخلاص، يكونوا بوتنشال راندوملي. هيديك يعني سيرفي، يعني الستاندرد ديفيجن بتاعه قليل وجميل. ما هو قليل دي حاجه حلوه، ما فيش جاب كبيره. برضو كان حد من المختار بي يتكلم من شويه. بي مين تاني؟ بي تحب يناقش بسرعه؟ Mr. I have the same point of view. يعني ممكن اه تفرق لو كان مثلا في it's neighborhood different. معين. Yeah, it's gonna make a difference. يعني حسب مثلا there's many factors. بس يعني مثلا the neighborhood, maybe people in that neighborhood prefer a certain feature, so It's there's not gonna be a conditionally. bias. It's not conditionally from a center car dealership. Yeah, there's gonna be a bias if it's from a Okay, certain. thanks a lot, thanks a lot. يا رب يخليكوا لينا، ما شاء الله، برافو برافو برافو. حد من اللي مختار دي يناقشني فيها، يعني يقول لي اختارها ليه براحته. Open view, hurry up. Your open view please for letter D. يلا يا سلمى باين. ندى قالت دي برضو. hurry up please. ايه ده؟ ايه الغلاسة دي؟ ده انا كان ممكن اختار دي على فكرة. ايوه يعني بتقولوا ايه؟ ما تتكلموا في الصوت عشان زهقت. عرفت ان هي دي. متشكرين يا تسنيم. انطقي بقى ليه؟ مؤمن ليه دي؟ سلمى كانت عايزه دي. ندى ليه دي يا ندى؟ بسرعه. والله ما هحلها، انا زهقت. انا هختار دي غلاسه عشان خاطر انا بحب مهند ويارا. Mr. I think I'm changing my answer because he says all potential car buyers, so it's not in a certain dealership, يعني random. مش كده؟ ويبقى لو احنا رحنا لسيرتن ديلر شيب يا سلمى نبقى بايس اكتر، يعني نبقى فوكس قوي على مكان صغير، مش هنوسع السيرفي ومش هنخليه اكيوريت اكتر. يعني لو اخترنا ناس اكتر من بيروحوا لاكتر من ديلر شيب مش يبقى احسن؟ Yes, it will be more accurate if it's random. ولا الناس اللي في محل معين ابقى انا مريح نفسي واقف في لوكيشن واحد ومستني اللي بيخشوا المحل ده، ايش عرفني بقى ان هم دول يعني accurate، يقدروا يخلوا الاستادي بتاعتي او السيرفي بتاعي accurate اكتر. فهمتي؟ طب حد حاسس بفكره الستاندرد ديفيجن هنا؟ الستاندرد ديفيجن في السات بالسنس مش بالكالكوليشنز، يعني صح ولا غلط؟ Yes, if it's randomly. yeah. طب يلا. The number of city residents in Philadelphia from 1980 to 2000 is modeled by y is negative blah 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 x plus blah blah blah. The number of city residents واضح انه بيحصل له ايه من الايكويشن، من الفانكشن؟ بيحصل له ايه؟ بسرعه. بيحصل له ايه؟ بسرعه. بيقل، صح؟ السلوب نيجاتيف، صح؟ هو كان في الاول كام مليون 600,000 وبيقل كل سنه، واضح بيقل كل سنه نيجاتيف 8533، صح ولا غلط؟ It's linear equation. It's okay يا شباب؟ يبقى من شكل الايكويشن السلوب بالنيجاتيف والواي انترسبت كان الستارتنج بوينت او الستارتنج كاونتنج او الستارتنج population مليون، وبداوا يقلوا كل سنه الثابته. وانا فهمت كده. انا وانا قاعد بحل الستوري او البروبلم انا اصلا فاهم. هختار بقى leader A percent. الرقم بتاع 8533 بيعبر عن ايه؟ هل هو البرسنت of city resident living Philadelphia after 1980؟
هل هو الريشيو of the number of city residents remaining in Philadelphia to the number in since blah blah blah؟ هل هو number of city residents remaining كذا؟ هل هو average decrease in the number of city residents in Philadelphia each year from blah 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 blah؟ تحبوا تختاروا لتر كام؟ وبسرعة. مين اللي حسيتها؟ ما تخافش من غير الفوكس. يلا مين حسيتها أكتر؟ بسرعة قول، بسرعة قول فويس أو شات. بسرعة. اللي حسيتها. دي ايوه ليتر دي. في ماجوريتي كاتب لي دي هنا. برافو، انتوا فاهمين الديفر ما بين اللينير والاكسبوننشال. لو كانت اكسبوننشال ديكريز كان ممكن اختارها ليتر A، صح؟ لو كانت exponential decreasing or decay كان ممكن اختار letter A. طبعا كلمة ratio مش منطقية، كلمة number مش منطقية، أما decreasing هياخد average decrease أو rate أو كده، يعني ممكن نبدلها بكلمة rate. decreasing rate برافو عليكم، هي letter D بدون كلام بالإحساس. طب هنا exponentially بقى، هنا exponentially y is 5 into 2 power x. y is 5 into 2 power x. قبل ما نشوف هو طالب ايه، مين ال5 ومين ال2؟ ال5 اسمها ايه وال2 اسمها ايه والجراف شكله ايه؟ قبل ما نحل بسرعه يا مستر اقول لك ال5 دي يا مستر الانيشال بوينت، يعني لازم الواي انترسبت تكون 5. اما ال2 دي ما تبانش، بس تبان على انها increasing او growth factor، يبقى هي واضح ان هي growth او ممكن تترسم كده 5 والجروث بس مش جامد قوي زي ما انت عملته كده، لان الدبل برضو مش جامد قوي. يبقى هي doubled each year، وال5 هي الواي انترسبت. خد بالك الواي دي مش معناها 5 times، بس تدي معنى اكتر، تدي معنى الستريتشنج اكتر. يعني انا شايف ان لا ال5 however يعني المهم if x increased by 1 then y doubles. If y increased by 1 x doubles. If x increased by 1 y increased 5. If y increased by 1 x increased 5. حد فاهم حاجة؟ لو x زادت 1 الواي تتدبل. تعالى كده نشوف، يعني مثلا كانت 2 باور 1 تبقى 10. طيب لو بقت زادت 1 بقت 2 باور 2، 4 times 5 20. تصدق اتدبلت الواي؟ طب 5 times 2 باور 3، 8 times 5 40. تصدق؟ ايه ده يا مستر؟ انا هختار ايه بسرعه؟ باين لي كده. لو الاكس هي اللي زادت 1 واي تتدبل. كل ما الاكس تزيد 1 واي تتدبل. اولا بالاحساس، ثانيا احنا عملناه. انت فاهمني؟ اولا انا يا مستر ال5 دي ملهاش لازمه في الموضوع بالمناسبه، لان ال5 كونستانت فاليو هي الانيشال، لكن الدبلنج حصل، هو اللي بيحصل. الدبلنج جاي من 2 ديت اللي هي الجروث فاكتور. الجروث فاكتور. مين موافق على لتر A بدون اي مشاكل؟ يا ريت حد كده بالصوت يقول لي اه يا مستر انا موافق مثلا، عشان الباقي يبقى متضايق. مين يقول لي، مين قال لي موافق وفاهم بنسبه 100%؟ هرجع لها تاني لو قلت مش فاهم. ممكن ما تخافش، اتفضلوا. حد قال فاهم؟ طب حد عايز قال مش فاهم عشان افهمها لك؟ طب هل نمبر 15 صعبه ولا حقيره جدا جدا؟ البوينتس دول يعتبروا اكس انترسبتس. تفتكروا اكتب الفانكشن ازاي بسرعه؟ hurry up press letter. hurry up and press letter. شوف نيجاتيف 3 0 1 0. لو انت صايع هتبريس letter في النو تايم. press letter دي دي دي. انا كمان دي. ايوه يا مستر دي بسرعه بسرعه. بص يا مستر، نيجاتيف 3 معناها اكس بلس 3، 1 معناها اكس ماينس 1 فاكتور، 2 معناها اكس ماينس 2 فاكتور. انا المستر بتاعي علمني ان انا اشيل كلمه روت واحط كلمه فاكتور. اول ما الروت يبقى 4 احط فاكتور اكس ماينس 4. لو الروت نيجاتيف 8 احط فاكتور اكس بلس 8. طب لو الروت 0 احط فاكتور اكس. يبقى لو الروت 0، لو في اوريجين بوينت هنا لازم اختار ايه بره؟ one of the factors يكون x. هل انت سريع وبلطجي وبقيت بروفيشنال بعينيك اكتر من الاول؟ اكيد يا مستر. انا الحاجات دي بالنسبه لي حقيره جدا. طيب هنروح لنمبر 16 to 18.
From 16 to 18, V is 9.8 T plus 5. The equation above models the vertical speed V. يبقى ال V دي vertical speed أكن حاجة طالعة ونازلة كده زي السبرينج كده ما تعرفش سرعتها. وال 9.8 أنا فاكر في الفيزيكس اللي هي gravity acceleration. positive معناها up ولا positive معناها down however يعني. وup I think negative. plus 5 دي أعتقد ال initial velocity مش كده برضه؟ والتي ده تايم شكله كده يعني. in meters per second for skydiver t seconds after jumping. فعلا قلت زي سبرينج او سكاي دايفر. طيب تعالوا نشوف مع بعض. طبعا jumping down عشان كده 9.8 positive out of the airplane where the effect of the air resistance has been ignored. يعني انسى شويه طبعا غير علمي الكلام ده، بس تخيل مفيش ايه resonance، لان لو في resonance تبقى مصيبه. تعالى نشوف 16 عايز ايه. which of the following graph of the vertical speed in meter per second of the skydiver based on the number of seconds after the jump began. تفتكروا العلاقه ما بين الفيرتيكال سبيد والتايم سهله جدا. linear والسلوب بوزيتيف والواي انترسبت لازم تبقى 5. فتفتكروا تبقى مين من غير تفكير؟ حاجه بسيطه جدا، السلوب بوزيتيف والواي انترسبت لازم تبقى 5. يعني انت مش محتاج اي تعب، بالعكس انت ممكن تقعد تضحك على الليترز الثانيه. صح ولا غلط؟ يا مستر الراجل ده عبيط، يا مستر المساله سهله، اكيد 5 ابورد. خلينا نخلص. I think it's letter B. صح ولا غلط؟ علي الصوت، حد واحد يقول لي اوكي. Yes. اوكي بي؟ letter B اوكي؟ تاخد منك قد ايه؟ تاخد منك ثانية صح؟ ثانية صح؟ يلا نشوف 17. افتكر معايا ان الريليشن عبارة عن، عشان افكرك، V equals، ما تكتب يا مستر خلينا نخلص. V equals 9.8 T plus 5. He wanna what من غير ما نقرا؟ He wanna T in terms of V. هري اب اختار leader. هاري اب اختار ليدر. انتوا ما اخترتوش ليه؟ شاطرين. كله اختار في ثانية صح؟ شفناها في الاكت من شوية، ودلوقتي بنشوف نفس المسألة في السات وكله اختار ليدر سي. نعمل V minus 5 then all over 9.8. Number 18 related to number 18 تحت 17 أكيد. Yes. Which of the following describe the meaning of the number 5? The starting position of the skydiver, initial vertical speed, the acceleration of the skydiver, the number of meters that travel each second. 5 is what? شوف الموضوع سهل ازاي. 5 is C وبعدين B معرفش ليه. B سوري، برافو عليكي. هري اب او برافو يعني انك حليتي يعني. يارا بي، ندى بي، فين اسلام، فين مؤمن، فين مهند. مهند سوري برافو. مؤمن فين؟ هتنطق يا مؤمن. بي اسلام لسه بيجهز حاجته. طيب اسلام لو انت قلقان ممكن تمشي دلوقتي، لو انت متضايق يعني، لو انت في مشكله في السفر ماشي، وترجع بالسلامه، اشوفك على خير. طب الفي يا مستر، اغلب الناس ممكن تختار ايه للاسف. اول ما تشوف كلمه starting position كله يختار ايه، في حين طبعا ان مش ممكن حد هيختار سي ودي، لان هي مش number of meters ومش acceleration، هي starting. بس starting مين؟ starting V، لان العلاقه بين الفي والتايم، فدي الانيشال vertical speed مش starting position. تبقى starting position لو كانت العلاقه بين التايم والديستانس، تبقى ال5 ساعتها starting position. يبقى في فرق ان دي V وان دي distance. Okay, I think it's letter B for 100%. Thank you very much. طبعا انتوا بروفيشنال كالعاده يعني بروفيشنال. وبرضه انا مصر النهارده ان انا العب على الكونكلوجن والسيرفي. نكمل
نشوف conclusion وسيرفي تاني. يلا عشان انتوا اللي هتقروا. A random sample of 100 popcorn haven customer. طبعا واضح ان haven ده اللي هو الشخص اللي بيعمل البوب كورن. Was selected to taste popcorn haven's new caramel and chocolate covered popcorn. ماشي. حطت توبنج على البوب كورن، حطت عليه كراميل وشوكليت. حلو قوي. هنعمل سيرفي، هنختار 100. الله اكبر. Of this customer 95 said yeah. ايه القرف ده؟ كان حلو بالملح على فكره، كان salty. Taste the new flavor. Dislike. Which of the following best inference to make from the result. انا بقى استفدت ايه؟ غير ان انا هرمي البوب كورن طبعا، يعني اساسي بعد ما 95 out of 100 قالوا يا اكيد هرميه. بس تفتكروا بالمره بقى طالما احنا عايزين نتكلم على ان احنا mathematicians. مين يقرا لتر ايه بسرعه يقراها بسرعه. مؤمن. It is likely that most people who have never eaten popcorn haven't popcorn was طبعا described. هافن ده الشخص، عشان مش هاف، فاهم؟ مش فيرب يعني. يلا. It's likely the most people that have never eaten popcorn having popcorn would enjoy the new. موافق على المعلومة دي يا مؤمن؟ لا. أكيد طبعا، لأن هم كلهم قالوا لا أساسا. ليدر دي ندى هاري أب. It's likely that most people who have eaten popcorn haven't popcorn would dislike the new popcorn flavor. إيه رأيك؟ It's likely that most who have eaten popcorn haven't popcorn would dislike the new popcorn flavor, right? موافقة؟ شوية. برافو عليكي، برافو إن أنت قلتي أو لأ على فكرة، بس برافو. موافق. يلا. تسنيم letter C. hurry up. Average 95% of all popcorn eaters would dislike the new popcorn flavor. إيه رأيك؟ يعني C Yeah, عجبك I think ولا B؟ خلينا في C. I don't know. I think B or C. لكن مين أكتر بالنسبة لك؟ Maybe B. Maybe B. Okay, Yara, letter D. Of all the popcorn haven popcorn eaters, exactly 95% of them would dislike. موافقة على كلمة exactly عشان نخلص، عشان أنت بروفيشنال؟ لا، لازم نقول likely، ممنوع نقول إيه؟ exactly, right? Yeah. يبقى letter A مؤمن أكيد wrong، وليتر D يارا أكيد you're wrong. مش يارا يعني طبعا ولا مؤمن. الليتر A ودي ليارا والناس كلها والعالم كله مش هيختاروهم، صح كده؟ أما B وC تحبوا B ولا C؟ سلمى تقول لنا مثلا رأيها في B وC بسرعة. It's B. D. ومهند؟ الناس اللي ما جاوبوا. D برضه. D. وندى قالت D على فكرة. لكن مهند هيقول because. Yes, thank you very much. Why would you release a dislike flavor؟ ليه هيبيع حاجة ما بيحبوهاش الناس؟ بس هي أقوى B يعني اللي هي it's likely that most people who have eaten popcorn haven't will dislike the new. صح؟ لا ولا on average 95% of all popcorn eaters dislike the popcorn flavor. ليه سي غلط من الآخر؟ لأن السي ملهاش علاقة بهافن. يمكن هافن هو اللي عنده المشكلة يا جماعة. نوع الكراميل وحش، نوع الشوكولاتة وحش، لكن ده مش هنعممه على العالم كله. اللي بياكلوا بوب كورن، يعني أنا باكل وأنت بتاكل بوب كورن كراميل، ما هو ساعات بيبقى حلو. يعني في ناس بتعمله حلو أو شركات أو أكياس حلوة، وفي ناس وحشة. صح ولا أنا غلطان؟ سي غلط ليه؟ لأنه ما عملش فوكس على مين؟ على هافن. أما بي فيها هافن وفيها لايكلي، يبقى اختارها من غير تفكير. صح ولا غلط؟ صح ولا غلط؟ Yes. اوكي ثانك يو. نروح تاني لووتر فلوز.
water flows from a lake at a constant rate. Which of the following statement correctly described؟ جماعة لو خرجنا ندخل تاني اوكي بسرعة اوكي؟ Stop, mute yourself. Hurry up, mute yourself, please. Hurry up, mute yourself. Thanks. شباب لو الموضوع خرجنا ندخل بسرعة اوكي؟ يلا. Water flows from a lake at a constant rate. Which of the following statement correctly describe the type of function that would be the best model to the total؟ هنا الدرس ده اسمه ايه؟ اسمه interpreting the function. ازاي توصفها؟ ازاي تعمل interpret؟ الwater flows at a constant rate. Water flows at a constant rate. تفتكروا ان هي exponentially ولا linearly growth ولا increasing؟ Water flows at a constant rate. أول حاجة بس في letter A قال exponential growth، letter B قال exponential growth، وهنا قال water flows increasing by the same amount وهنا by the same percentage. أنا عايز أقول له اللي حاطط المسألة لو سمحت لو هتكتب exponentially يبقى لازم تكتب percent، يبقى letter A 100% wrong حتى لو هي exponential. تعال نروح لسي ودي. increase line increase line تمام بس ركز